بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نطبق الفليكس على مشروعنا. أول إشي لازم نعرف كيف راح يكون شكل المشروع، واللي هو بالمناسبة إحنا شرحناه مع الفلوت، وأنا متعمد إني أشرح نفس المشروع كان في الفلوت أو في الفليكس أو في الجريد. رح نتعلم إن شاء الله بعد ما نخلص الفليكس. الهدف إنك تشوف الاختلاف بين الفلوت والفليكس والجريد على نفس المشروع. أنا متأكد إنه في نهاية هذا القسم راح تكون عارف الاختلافات بيناتهم. خلينا هسه نشوف كيف راح يكون شكل المشروع. عندنا هون اللوجو، في عندنا هون النافيجيشن، بعدين هون في صورة، في المعلومات، بعدين في عندنا هون السايد بار، وآخر إشي عندنا إياه هو الفوتر. وهي هاي مكونات مشروعنا. أول إشي لازم نقسم مشروعنا ل3 بوكسز. أول صندوق راح نحكي عنه الهيدر، الصندوق الثاني راح نحكي عنه المين، الصندوق الثالث راح نحكي عنه فوتر. فهدول ال3 صناديق هم أصلا أساس مشروعنا. فأول خطوة لازم نبني هدول ال3 صناديق. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 64 فليكس بروجكت، وهون عندك لي اوت. كبر لك اياها شوي عشان تشوفها. لي اوت يعني اليوم مش راح نبني كل المشروع، بس راح نقسم اللي اوت. اول اشي راح اكتب الهيدر. بدي اكتب انا كمان هون كلمة هيدر بس عشان اميزها يعني. بعدين راح يكون في عندنا المين، برضه راح اكتب داخلها المين. وكمان راح يكون في عندنا اللي هي الفوتر، برضه راح اكتب بداخلها الفوتر. هيهم الثلاثة صاروا تحت بعض. أنا أكبر لك إياها شوي. ممتاز. خليني أسكر لك هاي 100%. فيني أفتح الإكسبلور مرة ثانية وأظهر لك الستايل عشان أقدر أتنقل بيناتهم وأسكر لك الإكسبلور. أول إشي راح نسويه راح أروح على الستايل، راح نعمل يونيفرسال سيلكتور. أول إشي راح نحكي مارجن 0، بعدين بادنج 0. في شغلة علمتك إياها، سايزنج، البوكس سايزنج، برافو عليك. بوردر بوكس قلنا هيك طريقة مش موصى عليها، قلنا inherent. بعدين بنيجي على ال HTML. شو بنحكي له هون؟ البوكس سايزنج بوردر بوكس. حكينا هاي الطريقة الصحيحة واتفقنا عليها في المحاضرات السابقة. بدي أرجع على الإندكس، بدي أضيف كل الحكي هذا داخل كونتينر. راح أحكي له مثلا سيكشن، وراح أضيفهم كلهم داخل الهيدر والمين والفوتر. راح أخذ السيكشن من هون كنترول إكس أضيفه آخر إشي، وأضيف هون كلاس وأحكي له كونتينر. حتقول ليش سويت الحركة هاي؟ لأنه أنا بدي أتحكم في الهيدر والمين والفوتر باستخدام الكونتينر. ممكن تحكي إنه الكونتينر هي الأب الأساسي للصفحة. حتقول لسه أنا مش فاهم. هسه راح أفهمك الفكرة ببساطة. كونتينر، هون أحكي له الويدث للصفحة 800 بكسل، والباك جراوند كلر عشان تشوفها مثلا ريد. بدي أحكي له مارجن أوتو عشان تيجي في منتصف الشاشة. أتوقع هيك الفكرة صارت واضحة. لو كبرت فأنت تعرف إنه الأوتو حيعطيني مساحة من هون، نفس المساحة حتكون على اليمين، يعني اليمين واليسار راح ياخذوا نفس المساحة. ساعتها راح يجي الموقع كله في منتصف الشاشة. نبلش أول إشي في الهيدر. الهيدر بكل بساطة بدي أحكي له الويدث إلك خذ 100%. بس هذا الكلام له داعي؟ هتقول كيف يعني له داعي؟ عشان تعرف أعطي باك جراوند كلر وأعطيه مثلا جرين واشطب الويدث 100%. هو أصلا عبارة عن عنصر بلوك، فأكيد راح ياخذ العرض كامل. صح؟ مش قلنا الليمت بلوك تاخذ العرض كامل؟
فيش داعي تحكي width، لكن في داعي تحكي height. مثلا احكي height بيكسل مبدئيا، لأنه في المستقبل راح نشطب 100 بيكسل. أنا هسه ما في عندي محتوى داخل الهيدر فأعطيتها 100 بيكسل عشان تبين معي، ممكن خليها 70 بيكسل مناسب. بعد هيك راح آجي على المين، وفي المين نفس اللي سويناه في الهيدر، كوبي كنترول في، بس بدل جرين مثل ممكن أحكي أورنج. وكمان بنسخ المين، بطبق عليها فكرة الفوتر. خلينا نعطي مثلا لون جراي أو بلاك، هي أصلا حتكون سوداء، بس المين بدي أخليها 150. بس هو كإكزامبل طبعا. هسا أنا قدرت إني أقسم مشروعي إلى 3 أقسام: الهيدر، المين، والفوتر. طبعا دائما رح يكون عندي هون الكلر وايت. طيب ممتاز. إيش هي الخطوة الثانية؟ تعال نتعرف عليها. أول إشي راح نسويه هسا، شايف اللوجو، شايف النافيجيشن، لازم نقسمهم. كيف راح نقسمهم؟ اللوجو راح ياخذ 60%، والنافيجيشن راح تاخذ 40%. هي النافيجيشن تمام؟ 40% أو 60% من مين؟ من عرض الصفحة اللي اتفقنا عليها 800 بكسل، صح؟ مش قلنا عرض الصفحة 800 بكسل؟ 60% راح ناخذها للوجو، و40% راح ناخذها لمين؟ للنافيجيشن. تعال نطبقها مع بعض. أول إشي بدي أروح على الإندكس. في الهيدر بدي أكتب أنا هون H1، راح أضيف بداخله اللوجو. طبعا أنا هون بدي أعطي كلاس، وبدي أحكي له لوجو مثلا نيم. بعد هيك بدي أضيف هون النافيجيشن، مش بدي أعطيها كلاس، بس بحكي ناف. برجع على الستايل تحت الهيدر. شو راح أسوي؟ ضفت أنا هون كومنت سميته هيدر. تحت الهيدر تحكي له شفت اللوجو، هي طبعا كلاس، أعطيها باك جراوند كلر. وإذا أحكي مثلا أنا هون إحنا عندنا أخضر، خلينا نحكي مثلا بيربل. طيب حتصير ألوان مش كثير حلوة، بس مشوا لي إياها. بعد هيك في عندنا شغلة اسمها ناف. برضو الناف بدنا نعطيها باك جراوند كلر، وبدي أحكي له مثلا هي. طبعا أكيد مش ظاهر ولا أي واحد فيهم. بدي أرجع الاندكس، اللوجو هي ظاهر لكن الناف مش ظاهر. ليه؟ يعني مش كاتب ولا إشي، نكتب مثلا كلمة ناف. جميل. خليني نرجع للستايل. خليني أسيف لوجو، مش شغالة صح؟ ما في باك جراوند. طيب ليه؟ كتبنا اسم غلط؟ احنا كاتبين لوجو نيم، صح؟ مش لوجو. لوجو نيم. كنترول في، سيف، هيشتغل. هسا كيف بدي اخليهم جنب بعض؟ هون بتيجي فكرة الفليكس. تيجي على الهيدر تحكي له ديسبلاي فليكس. طبعا الديفولت للديسبلاي فليكس ايش قلنا؟ رو. هي الفليكس دايركشنال، كتبتها ما كتبتهاش هي اصلا رو. موضوع الحل بسرعة صح؟ احسن من الفلوت. هون بس بتحكي له الويدث 60%، وهون بتحكي لي النافيجيشن 40%. طبعا لازم اكتب width 40%. مبدئيا انا حاس جد انه الريفلكس احسن بكثير من الفلوت وابسط، صح؟ ظل عندنا المين والفوتر. خلينا ننتقل هسه للمرحلة الثالثة. في المرحلة الثالثة بدنا نقسم المين لقسمين. عندنا القسم اللي فيه الصورة والمعلومات، والقسم الثاني اللي فيه السايد بار. وانتبهت أكيد إنه الفوتر ما في داعي إني أقسمه، هو أصلا جاي على صندوق واحد. يعني كل شغلنا هسه صفى في المين. تعال نطبق هاي الكيس. راح أجي على المين وأكتب هنا كومنت وأحكي مين، وبدي أروح على الإندكس. وهون في عندي نقطة مهمة. المين والأسايد لازم أخليهم جوا كونتينر، فعشان هيك راح أنشئ سيكشن، وهذا السيكشن راح أعطيه كلاس. بدي أحكي مثلا كونتينر مين.
والسكشن هاي أخذها زي ما هي كنترول إكس، خليها بعد المين، وبعد المين راح أضيف هنا السايد. وهيك أنا شو سويت؟ خليت المين والأسايد جوا الكونتينر مين. باجي هسه على الستايل، أنا في عندي مين وفي عندي السايد. السايد بعطي هايت 150 بكسل، باك جراوند كلر، وبحكي له مثلا هنا اورنج ريد. سيف. شو اللي صار؟ صار المين والاسايد تحت بعض. راح اجي هسه هون على الاسايد واحكي له السايد، كتبناها كتابة هيك تاج، صارت السايد بهذا الشكل عشان تشوفها. طيب ممتاز. برجع للستايل، انا بدي المين والاسايد جنب بعض. هتقولي الموضوع جدا بسيط، مش احنا انشأنا كلاس كونتينر مين؟ اقول لك صح. بتحكي له هون الديسبلاي فليكس، والديفولت اصلا إلها رو. يا عيني عليك. طب شو حكينا؟ بدنا نخلي المين 60% والأسايد 40%. موضوع جدا بسيط، بنعطي للمين ويت 60% ونعطي كمان الأسايد الويت 40%. شو رايكم؟ الموضوع جدا بسيط. طبعا انت عارف انه الريفلكس دايركشن الديفولت إلها رو، كتبته او ما كتبته هي اصلا الديفولت إلها رو. ممتاز. هسا في عندنا تحدي ثاني، المين حتنقسم لقسمين. هتقول لي كيف؟ لو رجعنا، فانت في عندك صورة، في عندك هون السوفت وير، فلازم برضو نقسم المين لقسمين. بكل بساطة راح نروح على الاندكس، وفي المين راح امسح المين زي هيك واضيف هون تو سيكشن. السيكشن الاول راح يكون عبارة عن كلاس ايمج بروفايل. هون بدي احكي مثلا ايمج. السيكشن الثاني راح يكون انفو معلومات البروفايل، وهاي انفو. بعد هيك راح اروح على الستايل. في الستايل باجي هون بحكي انه في عندك انت ايمج بروفايل، الهايت راح نعطيها 100%، يعني راح تاخذ الطول كامل للمين. ممتاز. واعطيها هون باك جراوند كلر، خلينا نحكي مثلا جرين. انتبهت انه الايمج اخذت المساحة كاملة. طيب لو رجعنا على الاندكس، انا هون كاتب انفو بس ما ظهرت ليه؟ هسه بنعرف ليه. باجي اكتب هون دوت انفو بروفايل، وهيك اللي براكت. الانفو اختفت عشان حكيت الهايت 100%، لو خليتها 50% فالانفو ظهرت. ماشي، بس برضو خليها 100%. هسه رح حل المشكلة. نفس الاشي باخذ الهايت والباك جراوند كلر، بس بدنا نغير اللون. مثلا خلينا نعطي لون بشكل سريع، مثلا اصفر، اي اشي. سيف. انا علمتك الار جي بي، انتبهت انه الانفو نزلت لتحت، مش مشكلة. هسه في المين راح تقولي ديسبلاي. ايوه برافو عليك، لانه اصلا المين هي البيرنت لمين؟ للانفو بروفايل والايمج بروفايل، فهي فليكس، والديفولت اصلا راح تكون رو. هي صارت ايمج وانفو. الايمج راح نعطيها 40%، يعني بكل بساطة راح احكي له هون ويدث، يفضل حط الويدث هون. طبعا هو ما في فرق اذا حطيت الويدث هون او هون، بس تحس ارتب صح؟ ويدث 40%. سيف. والويدث الثانية هي السكشن انفورميشن، خليها 60% لانه حيكون فيها معلومات كثيرة. وهيك بنكون احنا خلصنا تقسيم اللي اوت. اول اشي انتبهنا عليه انه الفليكس جدا بسيط، مش زي الفلوت كلير ليفت او كلير رايت او كلير بوث، ولا بس تحط فليكس وخلص. وطبعا انت كمان دارس معنا المحاضرات السابقة، واتفقنا دائما لما اجي ابني اي مشروع اول اشي بقسم اللي اوت وبعدين ببني. راح تكون المحاضرة القادمة جدا سهلة وكمان سريعة. خلاص مباشرة نحط هون اللوجو، نحط هون النافيجيشن في السايد،
الفوتر، الايمج أضيفه هون، والانفورميشن أضيفه هون. كل الأبعاد عندنا إياها جاهزة وواضحة. أتمنى كانت المحاضرة سهلة وبسيطة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.